جامع عمره أكثر من 1300 سنة، يشهد على أكثر من 8 حضارات وحروب وقيام دول وانهيارها. الجامع الأموي الكبير بحلب. الله أكبر، الله أكبر، الله. آخر شي شهد عليه هذا الجامع هو الحرب السورية يلي ما استثنته من الدمار، يلي تعرض لتفجيرات كان أحد أضرارها المئذنة، يلي صمدت 900 سنة وانهارت بالكامل، والأضرار اللي شملت الحيطان والسقوف والنقوش اللي حفرت التاريخ اختفت. بس القصة أبدا ما خلصت هون. بال2024 بديت معالم ترميمه مع احترام أصغر تفصيلة معمارية للمبنى. تم إنجاز أكثر من 80% من أعمال الترميم، هيك وأكثر. الجامع الكبير أبدا مو مجرد جامع، هو ذاكرة مدينة، هو رحلة صمود، وهو دليل على أن الحجر بيدفع ثمن الحرب كمان. بس هل رح يرجع الجامع مثل ما كان؟ الأيام الجاي رح تحكي.